ce qui implique que donc غادي نديفلوبيوها اش غتولي عندك لو مومون ديال البوان A ديال لا فورس في البوان A ديال لا فورس F égal F vectoriel au B plus F vectoriel BA. دونك الا لاحظتوا معايا شنو هو هذا؟ هذا راه هو لو مومون ابليكي في البوان بي. داكوغ، ها هو غنديرو لكم بالخضر. هذاك راه هو لو مومون ابليكي هذا راه هو لو مومون ديال لا فورس اف في البوان بي. سي كلير. اجيو معايا نكملو هاد لابوس هاهي. يلا نكملو الشباب. شنو غيولي عندنا؟ اش غيولي عندك؟ لو مومون في البوان A de la force F égale le moment au point B ديال la force F plus F vectoriel BA. كومباري ليا هادي مع هادي. انا ما بغيتش نمسح هادي باش تفهم. كومباري هادي مع هادي. شنو كتلاحظ؟ لو مومون ديال لي فورس هو هذا، هادي هي هادي وهادي هي هادي. داكوغ، هنا راه في البوان بي. سي كلير. c'est-à-dire que le moment d'une force c'est un champ antisymétrique, donc راه c'est un torseur. داكوغ، راهم بحال صافي. غير هادي هاد الار هي الاف في هاد لوكا، وهنا لو مومون راه هو هذا ولو مومون هو هذا. دونك شنو غادي نقولوا؟ le champ antisymétrique, le champ, le moment des forces est un champ antisymétrique, est un champ antisymétrique. Alors راه c'est un torseur. صافي. بما انه c'est un champ antisymétrique donc راه غيكون عباره على un torseur. بصح هادي دونك هاد ليكريتور هادي غادي نقدر نكتبها على هاد الشكل. نكتب على شكل torseur égal F la force F هنا في البوان A la force F et le moment في البوان A. في الدوزيام فوالا في التروازيام شابيتر واقيلا غنشوفوا هاد التورسور غنسميوه تورسور ديناميك. داكوغ، هذا غيتسمى ان تورسور ديناميك في التروازيام شابيتر ولا معرفتش كاتريام شابيتر. سي كلير. دونك بما ان هذا سي ان شون اونتي سيميتريك دونك راه سي ان تورسور، يعني نقدر نكتبو على هذا الشكل هذا. هادشي اللي غادي نشرحو، غير عطيتو لكم عقلوا على هذه غنشوفوها في لا ديناميك. ناخذوا اكزومبل 2 دوزيام اكزومبل. يلا اكزومبل 1 هذا كان ليكزومبل 1. دوزو معايا دابا اكزومبل 2. قبل ما ندير ليكزومبل 2 غندير واحد اون بتيت رابيل على لا ميكانيك دو بوان ماتيريال. غندير اون بتيت رابيل على لا ميكانيك دو بوان ماتيريال. رابيل. يلا تبعوا معايا في هاد الرابيل. شنو غادي ندير؟ اجيو معايا الا كنتو باقيين عاقلين في الميكانيك دو بوان ياك. في الشابيتر ديال شونجمون دو ريفيرونسيال شنو كنا كنشوف؟ باغ اكزومبل عندك هنا واحد الغوبير غادي نسميه ار 0 ياك. هاد ار 0 عنده واحد فيكتور عنده زد y وعنده اكس. فهاد الغوبير ار 0 عندي واحد الفيكتور اي ياك. عندي ان اوتر غوبير
غنسميه R1 عنده Z1 Y1 X1. هذا c'est un repère absolu وهذا c'est un repère relatif. داكوغ هذا c'est un repère absolu وهذا repère relatif. هنا عندي واحد الفيكتور V. هاد الروبير كيدير واحد الروتاسيون داكوغ على هاد الروبير بواحد لونغل ou bien بواحد لا فيتيس انستونطاني دو روتاسيون غنسميها اوميغا دو R1 بارابور ا R0 مثلا ايكالا تيتا بوين سويفون ك. ياك هادي سي لا فيتيس انستونطاني ولا فيكتور فيتيس انستونطاني دو روتاسيون. الا بغيت لا ديريفي دو في بارابور R0 ماشي بارابور R1. الا كنتو باقيين عاقلين شنو هي لا ديريفي دو في sur dt بارابور R0 شحال كتساوي؟ بغيت نديري هاد الفيكتور بارابور هاد الفيكتور. الا كنتو باقيين عاقلين كنا كنديرو لا فورمول دو ديريفاسيون اللي هي كتقول لك بلي لا ديريفي ديال هاد الفيكتور اللي كينتمي لهاد الغوبير راه هي لا ديريفي ديال في sur dt بارابور R1 بلس اوميغا فيكتوريال في. داكوغ نتمنى تكون هذه واضحه صافي. ها انا درت هاد الغابيل عقلوا عليها مزيان حتى شي اللي غنخدموا بها. يلا اجيو معايا دابا دوزيام اكزومبل. والديريفي ديال في بارابور R1 في راه فيكس في R1 داكوغ ما كيتحركش راه فيكس راه كيتحرك معاه. دونك هاد لا ديريفي هادي غتمشي لينا للزيرو بحال غتبقى عندك دي في سور دي تي بارابور R0 هي اوميغا ديال اش ديال R1 بارابور R0 فيكتوريال في. نتمنى تكون ليدي وصلات. يلا جيو معايا الشباب نكملوا دوزيام اكزومبل. شنو غيكون عندنا في هاد ليكزومبل؟ عندي واحد الغوبير R0 X Y0 X0 dans la base I J K. ياك عندي واحد السوليد ان سوليد نعتبر واحد ديسك مثلا واحد ديسك. ياك هاد الديسك عنده واحد الروبير غادي نسميوه حنا مثلا R1. دونك هاد الروبير R1 عنده Z1 Y1 X1 I1 G1 دونك عنده O1 وهذا عنده O. غناخد دو بوين من هاد الغوبير من هاد الديسك. واحد البوين غنسميها A ولوطخ بوين غنسميها B. فاهمين؟ وهذه هي الفيكتور AB من هاد لو ديسك اللي شوا جديد. اجيو معايا انا بغيت نحسب لا ديريفي دو AB بارابور ا R0 شحال غتساوي لك؟ دونك شحال هي دي AB sur dt بارابور R0 الغابيل اللي درنا دابا. فلا ديريفي ديال هاد الفيكتور هو لا ديريفي في الروبير اللي فيه بلس اوميغا فيكتوريال AB. دونك هادي غتعطيك هي لا ديريفي AB sur dt بارابور R1 بلس اوميغا دو R1 بارابور R0 فيكتوريال شنو؟ فيكتوريال AB. فوالا فيكتوريال AB. اجيو معايا نكملو هادشي. اش كان عندنا تمايا؟ AB اي فيكس dans R1 c'est-à-dire la dérivée de AB sur dt par rapport à R1 égale 0. شوف شي تكتب لي لا ديريفي ديال AB sur dt كاينين دي بروف وتنسى هاد بارابور R1 راه يحسبها لك غلط. والله الا كاينين دي بروف كيحسبوها غلط. ولا تكتب لي هنا لا ديريفي د AB sur dt وما ديرش هنايا زيرو فيكتور دير لي سكالير ما ديرش فيكتور يقدر يحسبها لك غلط. داكوغ هاد لي ديتاي حاولوا تركزوا فيهم الشباب الله يرحم الوالدين. دونك شنو غيولي عندنا؟ غتولي عندنا لا ديريفي دو AB
sur dt par rapport à R0 اش غتساوي لك؟ غتساوي لك اوميغا فيكتوريال AB. D'après la relation de Charles, ندخلوا لي la relation de Charles هنا. صافي دخلوا la relation de Charles على هاد AB هادي. D'après relation de Charles. On a donc D AB sur DT نقدر نردها هي D ديال AO وندخل البوان او داكوغ غندخل هاد البوان هادي ندخلها في لا ريلاسيون دو شارل ديت AO بلس OB sur DT par rapport à R0 شنو غتساوي لك؟ دونك هاد لا ديريفي ندخلها يعني نفرق الكتبه غتولي عندك هي لا ديريفي دو AO sur DT par rapport à R0 plus la dérivée OB sur DT par rapport à R0 شنو كيبان لك تما؟ هادي راه هي لا فيتيس ديال البوان بي ديت او بي سور دي تي بارابور ار 0 دونك هادي هي لا فيتيس ديال البوان بي بارابور ار 0 ولكن هنا عندي ديد ا او سور دي تي ماشي ديد او ا داكوغ يعني هادي غادا تكون موان لا فيتيس في البوان ا هادي غتساوي لك موان لا فيتيس في البوان ا بارابور ار 0 هادي غنسميها واحد وهادي غنسميها جوج ياك الان ايكالا دو ياك الان ايكالا دو متبعين معايا الشباب الان الا كانت كتساوي دو شنو غادي يولي عندك؟ غتولي عندك موان في ا بارابور ار 0 ايكال ولا بلس VB par rapport à R0 égale oméga de R1 par rapport à R0 vectoriel AB. Donc, je vais dire R1 par rapport à R0 vectoriel AB. فاهمين؟ Donc, جبدوا لي من هنايا مثلا la vitesse في البوان A ولا في البوان B c'est la même chose. Donc, la vitesse في البوان بي بارابور ار 0 اش غتساوي لك؟ راه هي لا فيتيس في البوان ا بارابور ا ار 0 بلس اوميغا ار 1 بارابور ار 0 فيكتوريال اب. دونك لو شون دو فيتيس سي ان شون انتيسيمتريك علاش؟ حيتاش كتكتب على شكل ام في البوان بي كيساوي ام في البوان ا بلس ار فيكتوريال اب. D'accord? Donc, le champ de vitesse, c'est un champ antisymétrique. Champ de vitesse, donc, le champ de vitesse des vitesses est un champ antisymétrique. Symétrique. C'est clair. Champ de vitesse est un champ antisymétrique, donc راه غيكون est un torseur. بما انه هو est un champ antisymétrique, donc نقدر نشد واحد التورسور ناسوسييه لهاد لا غولاسيون هادي وهذاك التورسور غيكون فيه R اللي هي اوميغا سي لا الفيكتور دي فيتيس انستانتاني دو روتاسيون وغيكون لا فيتيس. هاد التورسور هذا كيتسمى تورسور سينيماتيك غنشوفوه في دوزيام شابيتر. داكوغ نتمنى يكون هادشي واضح. Quatrièmement, غندوزو دابا le champ équiprojectif. Un champ équiprojectif.
الوغ قلت لكم هذا غناسوسيو ليه واحد التورسور غنسميوه طو، هو لو تورسور سينيماتيك، كتكون فيه اوميغا وكتكون فيه لا فيتيس. هذا غنشوفوه في شابيتر 3 كيتسمى تورسور سينيماتيك. صافي يلا نمسح هادشي. Quatrièmement, champ équiprojectif. Champ. بالنسبة لهذا كيتسمى champ antisymétrique ولا كيتسمى حتى champ de moment. داكور؟ يا اما كنسميوه champ antisymétrique ولا كنسميوه champ de moment. لا تسمعوا هاد لو مو ما تعرفوش راه سي لا ميم شوز. champ équiprojectif. Projectif. يلا. بالنسبة un champ anti-projectif. Le champ. ولا un champ. Un champ. Des vecteurs. Dit équiprojectif si quel que soit un champ de vecteurs راه كنساه m ديما كنساه زيدو m un champ de vecteurs m quel que soit a b من l'espace عندي باللي m يعني داك الشون في البوان بي سكالير ا بي ايغال لو شون في البوان ا سكالير ا بي. الا تكتب لي شي شون على هذا الشكل راه هو سي ان شون ايكوي بروجيكتيف.